أخبار اليوم. اللهم إني أحتسب هذا العمل في سبيلك فاكتبه في ميزان حسناتي أبو خوذة وسلاح. كلمات حسام المعتز بالله. هم دول ولادنا اللي بيحموا عرضنا، هم دول اللي عمرهم ما خانوا عهدنا. أبو خوذة وسلاح فوق ظهره، عشانك وعشان بيدفع عمره، بيحبك وبيحب مصر أكتر من نفسه. هو مش غريب عننا، هو من دمنا. ده يبقى ابنك يا مصري وابني كمان، هتلاقيه أسد واقف في خدمته سهران، على رجولته وشجاعته يشهد الزمان. تراب مصر عنده أغلى من الدنيا كلها. في حرب أكتوبر كان وحش جسور، رغم جراحه رغم تعبه حقق العبور. ضحى بدمه وشاف علم بلده منصور، مرتاحش إلا لما حرر كل شبر بأرضنا. مفيش بيت إلا لما فيه واحد منهم بيصيبوا أهاليهم وروحهم على كفهم، عشان راحتنا بيهون عليهم عمرهم. بنفرح ونسهر وهم واقفين يحموا ظهرنا. كل يوم بيروح منهم 10 و20 على إيد خونة ما عندهمش ريحة الدين، ورغم كده تلاقيهم زي الأسود في العرين. بيطمنوك ويقولولك احنا نفديك بعمرنا. كل واحد فينا عايش حياته بيها متهني، وهم واقفين بمكان بعيد قوي عنك وعني. ان كنت في امان فالفضل ليهم بعد ربي. ابو خوذة وسلاح طول عمره واحد مننا. هم دول ولادنا اللي بيحموا عرضنا، هم دول اللي عمرهم ما خانوا عهدنا. أبو خوذة وسلاح حسام المعتز بالله.